السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم رانا في 26 رمضان 1444. Toujours رانا في الروضة تاع بلحسن هذه. رانا مع الولاد الصغار و toujours نقعدوا مع البيبان TV. كان ديما جديد ديما جديد ديما جديد. هادو ولادنا كما راكم تشوفوا نصهم حافظين القران. هذه الروضة هذه الله يبارك اكبر روضة في راس الواد، ونقدر نقول حتى في دائرة راس الواد، يعني تخدم ما شاء الله، يعني تخدم تخدم تخدم، والناس يعني ما عندي ما نقول. تدخل لداخل وراكم تتبعوني في la vidéo تاعي وتشوفوا واش يعرفوا يخدموا واش يعرفوا يديروا، يعني العقل يهرب بعيد بعيد. اقعدوا معنا في la vidéo هذيك، وكاين جديد، وصحة فطوركم وصحة سحوركم وصحة عيدكم. الله.